أسمع أغنيتنا المفضلة على تلك الإطلالة التي غالبا ما كنا نحتسي قهوة هناك. أنتظر قدومك في نهاية كل شهر على الموعد ذاته في المكان الذي كنا نتواعد فيه. بائعة الورد أيضا سألتني عنك. للأسف أجبتها بدموع التي غدرتني أمامها. كل شيء أصبح باردا، يداي، المكان، حتى قهوتك أتركها باردة في مكانها، وأرحل عندما أفقد الأمل من قدومك. أعتذر، فأنا عندما وعدتك بلقائك في هذا المكان حتى وإن رحلت لم أستطع مخالفة وعدي. لذلك لا تلوميني على عدم القدرة على نسيانك. أتساءل دائما، لماذا هكذا قد فعلت؟ حلما أصبحت، وعدا أخلفت، وأحلاما دمرت، وقلبا بالنيران أحرقت. كم أريد مسامحتك على كل هذا. صدقيني، لو كان حبك جمرا في القلب لكان طيبا وملاذا، ولكن هجرانك ورحيلك لا أدري من أقنعك بهذا. فلتعلمي أنك قد قتلت روحا تتمنى لك الحياة. البارحة رأيت حلما، رأيتك وأنت شاحبة الوجه حزينة الملامح. أردت التحدث إليك، ولكن سكوتك ونظراتك إلي بتلك التفاصيل صدمتني، ولم أستطع البوح بكلمة. كم أردت أن أكسر كبريائي وأن أحدثك عن مدى اشتياقي إليك، لكن للأسف استيقظت على صوت رنينها. توقعت أنها رسالة لكي آتي إليك اليوم إلى موعدنا. توقعت أنك مشتاقة مثلي. أرهقك الحنين، أتعبك البعد. وتوقعت أيضا أنك شعرت بما فعلتيه، ولكن خاب ظني وضاعت كل توقعاتي عندما رأيتك تعبرين من أمام هذا المكان وتضحكين مع صديقاتك وكأن شيئا لم يكن. لا تدرين ما الذي حصل بي أثناء هذا الموقف الأليم. أناديك؟ لا لا لا، لم أستطع ذلك. فكانت هذه الصدمة أكبر من كل توقعاتي. كانت لحظة أردت في وقتها فقط نظرة منك، حتى لو بصدفة أو بغلطة، لتري ذاك العتاب في عيوني، ولكن قتلتيني مرة أخرى. أتعلمين ماذا؟ أشكر ربي على أنك تستطيعين الضحك والابتسامة، فكما قلت لك روحي تتمنى لك الحياة. ولكن أدعو لربي أيضا أن أستطيع التناسي لا النسيان، لأنني أعلم أنه مستحيل بالنسبة لي أن أنساك. أن أستطيع تجاهل الموعد الذي أخلفتيه بل نسيتيه. أن أستطيع النوم
بدون أن أراك في الأحلام. حسناً، سأغادر هذا المكان، ويا ليتني مت قبل هذا وكنت نسياً منزلي. سأغادر الآن وكلي خيبة، سأغادر الآن وما زلت أتمنى لك الحياة السعيدة. سأغادر وستبقى هذه الإطلالة شاهدة على وفائي وصدقي واشتياقي. سأغادر الآن وسأحاول ألا أنتظر مجيئك مرة أخرى. سأغادر وأترك قهوتك الباردة في مكانها، لقد خاب ظني بك، بل وكل شيء خاب ظنه فيك.